أعلن تيجي يانجي مهاجم منتخب استراليا اعتناق الإسلام قبل مواجهة منتخب مصر المقررة في دور ال 32 من بطولة كأس العالم 2026، في خبر حظى باهتمام واسع عبر منصات التواصل الاجتماعي. وكشف اللاعب أن رحلته بدأت بزيارة أحد المساجد في مدينة إيديلايد الإسترالية بدافع التعرف على الأجواء داخل المسجد ومتابعة أداء المسلمين لشعائر الصلاة، مؤكدا أن تلك الزيارة كانت نقطة تحول في رحلته الفكرية والروحية. وأوضح تيجيانجي أنه التقى الداعية الإسلامي إسماعيل منك خلال زيارته لأحد المساجد في استراليا لإلقاء خطبة الجمعة، مشيرا إلى أنه أعلن الشهادتين بحضوره بعد حديث دار بينهم. وقال المهاجم الاسترالي إن قراره جاء بعد فترة من البحث والاطلاع انتهت بقناعته باعتناق الإسلام، مؤكدا أن هذه الخطوة جاءت عن اقتناع شخصي. وينحدر تيجي يانجي من أصول تعود إلى جنوب السودان بعدما استقرت أسرته في مدينة أديلايد حيث ولد عام 2000، ويعد من أبرز المهاجمين في المنتخب الأسترالي بفضل إمكاناته البدنية والفنية. ويستعد منتخب أستراليا لمواجهة منتخب مصر في دور ال 32 من بطولة كأس العالم 2026 في لقاء يسعى خلاله الفريقين لحجز بطاقة التأهل إلى دور ال 16.